سلام أب كل خرنات عالم كونكم نزم دواتي تكتاتلو كبرى تختاتلتي أخلي له هبتي ميكالي أبز حالفة وحدات عمتات ترى يخنسو ننابرانا حاسبنا يوب زين فلت من قد يزصل وزلون بحجون أب كل مريات هوتنا عبي من مزبال كمتسيو تباهيلو زربلو زمنولو زلو نصبقون نحما نخلتي مالتيو سبسرحو بالحي ويكا artificial intelligence بحصرو تقال AI بحال بوضع سب AI زفلطو نحناهم بوغنا نزي امنت زسرتو محبراو كايدا زختل حبرة سبنا زي AI زبحال سبسرحو بالحي artificial intelligence اب هايمانوتو آتيو اب حادارك آتيو اب جنزب كاب جنزبنا اب ولدنا اب بوليتيكانا بحفش اب كل نابرانا آتيو كفترو زخل مد نقاراتن علغلغن نتخاتتلتنا عفلطون مها اب الشانل زي حنت مدب ادالينا ابز حلفه سمون اقربنا نيرنا نمرداتا خا وحد كابتي بزح بي اي زفتر زلو مد نقارات زرزر ابنتات اقربنا نيرنا بت مدبتي ابت فيديوتي كاب زقربنا يا ابنت سلسله لو معت خطقسني قدامي تزقربنا يا ابنت ناي اي اي كيلاتات كمي غيروم اب تيك توك ناي ولدا بزرخبو ناي حنت هصان تمهاري دمصي كلون بمغبار ويكا بممثال بي اي غيروم نسدرابيت ناي تهصان تقولعت مرت خيدا خلا لك دمص ناي قالوم بزطعم منغدي وي بزطعم دمص غيروم بمدوال كابتوم سدرا خمي غيروم ገንዘብ كم زوسدو زخان كلاتنا ولدي كنقحل زلنا ጉዳይ كم زخنه حدا خبتي ابت غزيتي استزاربنايو ابنتات ينيرو لومي منالبات زابير ستيرنا ايبصحنا نكون خل مانم سب غداي كغبر زخل ابنت يزي كالاي ابز حلفه بريزيدنتاو مرጫኔ امريكا بخمي دمصي ناي نبر بريزيدنت جو بايدن بي بمسراح ناتو فيديو بمتمزاز قدم حجي كالي غداي العيلو خلص تزاربو فيديو بمتمزاز ادمستي نابتي بريزيدنتاو مرጫ خيكدو زمكر نسو ግን زي تزاربو قال اما ايتاش حسابات كم زداناغره ازين منغستنا امريكا زاكل عبا هاجر زداناغره فصامخا نحناون ابنا برانا اب هيوتنا اب امنتنا اب كل نغرنا كنقحلو خم زلنا زحبر كلاي ابن زغربنا سالسي ابن زغربنا اب هونغ كونغ بتمساسالي حدا ناي حساب سراحتنيا ناي حدا تكال اكاونتنت فاينانشال مانجر بي اي استمسرحو جن كات سبات زي كونو حالفتو تمسيلون كمي غيروم 25 مليون دولار نابكال حساب كزاور كم زغبرو زخا نحناون اب گنزبنا كغاطمنا زخل حدغا نمفلاطن فليطنا خا نمكلخال زعلمه اذن كالن بزح ابنتا زحازه فيديو اقربنا نيرنا كوتاس اب كل مديات هيوتنا اذا ازيو حدشن زتراغن مهزو بخمي اندحدا بغبو تتقيمنا له باونتا اندحدا زي فليطنا بالو تاخصلونا كم زخل زسس سفيح مدب اقربنا نيرنا بمدبسي كل زقربنا ابنتات كا اب كالوت حزبتات زغاطومو فصاميتات سلازنبرو زياده مرداتا بقليلو نمسراص اب تعذبتنا مالتي بي اي استسرح خونه ويكا مستسرح بصلوا اي اي استطمزه سرحات كنفتش ادلاي خوينو رخبنا قدمنتا سرح مسرحنا غا قدم 4 معلتات حنتي غوسيا زرستا ني 14 دقيقه حصار فيلم بحده خاب ابالات غوجلنها مسارحتي كب امنت ناي صلوا اي اي زلوا سرح كوينا اب طربيزا نديسكاشن وي نزررب اب سرح تقرب حجي اتقنت حستو نايتي زقربنا يا مدب نسنه طباباو سرح نمهياس ايكونن انتايدا اي اي جنا امقل قالو خمز خاب جبره حزبنا فليطن تصنيحو كاب كغاطم زخل جيغاتات كغبرو زلوم طنقاتات بعقمنا نمنفات زعلمين يرتنا حنا مدب اتا فيلم غوسيا زتبالت فيلم مالتي بالاينت حاوسيم زقربت بخبر تحفنا سنه طبابايت وينتان فتو سنه طباباو يوناس زوا خوينا اب سلمات انترتينمنت تزرجحت لكم الله انا ومبوغني اب ديسكريبشن بينج يرخ لكم تمليسكم راي واخ اتا فيديو اب يوتيوب مسعنا يا دحر خلته معلتات بزحات كاب تخاتلتي سب تزاربالا ذا سرح كاناي AI artificial intelligence تاوا حنت تقيس كان زلخه ابنتات تا فيديو نخباب 10 دقيقه 25 دقيقه تخيل تاز تقصنا يانا فيلم ابنت تحت حد دقيقه تتقيسانيرا جن تا فيديو اب يوتيوب مسعنكوا دحر خلته معلتات بزحات كاب تخاتلتي سب تزاربالامو مبرهن تجبر كالا اكتبلني قنيكم عليكم تا فيديو انا زبلكوا بحصير نسمعيا اتزغرب ነገር እዛ ቪዲዮ ጽልዋና AI ዘለዋ ስራح
ናይ artificial intelligence بزخنا كل يزأكل جنزب لك من تايل اللي خيا كل يزخوني غزل لكي أنا بوحدود تمسح إن مسيلني أمس يعني ره حج غندي دخوني هذا اللي أوي كتتسألني خا أنت يا خا تصرح كندي أتقول لك آها حجي نز سمعنا كان مقداي AI نزا فيلم مزرابي بزعبات قال سبات بناي جزار سوم جوجوي ترجمن نوكي علاماتهم من عسرتات أكاونتات كفيتهم نتقداي حنساب بوليتيكاو ملكوعون بالباس نزينا AI زم صخو simple example مالتي حنساب كا أخليلو كابتس لزول الذي خم زجبر زلوا زبل بزح جزيخا أنصار سنة ببني أرتلاس تعاد كسبي زامسلو كابناي بحال تخنة أمر زبجس صنصوات كم هاز كنيلو نوع قرب تنكف قبله حزبنا كالي صقمون ناي محبراو ميديا چاوچاوتان يا اخلو انا خابتا زلات نشتي عقمي اكلت فتحنبر نابتناي ميديا بلك كان لقاخان كاتو ملس خبن ادلاي وي طقام خوينو ايتسمعن جن قال خاب تخاتلتي بحاليوت بسنكتهم ازيون وحدات منالبات بزحن تتبعله 0.001 مئتاويت كنصوم جن كا لعلتهم 99.999 مئتاويت نهزبي عاويلهم ززاربو مالت بزح سب كغاغي سلو زخلو سم وحدات حدا سون بجيجا كردا اكاس لزيبلو ملسي ويكا غبره ملس تبولو زنجر مبره انت تبولو صبوق يكتبلو نصنيحو انا خا ناي تعذبتي عب خبرلني نسعب مبره خبكا ادلاي خوينو رخيب يلو حجي اتوم نتغاطامي نا بوليتيكاوي انفت كصغعو زفتنوكا اتعلامهم فلوس لزخونه اتزبلص ملس زي محبي قدمن لعلون كل ነገር ግን ነቶም ስነ ጥበብ ናይ ኤርትራ ንምዕናው ዝተዓጥቀ ሰብ ይዝብሉ ሰባት ግልጽ መታን ከውን እዚ ስዕብ ክብል ደሊ ኣነ ስነ ጥበበኛ ኣይኮንኩን ሕልፍ ኢሉ ንዝርአ ናይ ስነ ምግባር ጉድለት እንተዘይ ኮይኑ ከዓ ናይ ስነ ጥበብ ነቐፌታ ወይ ከዓ ገምጋም ከቕርብ ዓቕመውን የብለይን ግን ዓቕሚ ዳይ ዘይብለይ እምበር ኣብ ስነ ጥበብ ዘለኒ ክብሪ ግን ወደር የብሉን ንኣብነት ኣብ ካምፓላ ብኤርትራውያን ስርሓ ናይ ስነ ጥበብ ወይ ከዓ ፊልም ስርሓት ኣብ ውሽጢ 6 ዓመታት معصو ناتي تكال كل جزء روحوي كاب دراسي حاو مرهاوي أفورك استدرسا فيلم تاتات حسكا حاو تسفيت أبراهام صرحهم كونه إذا حجيت أب يوتيوب رأيوا أب سايت انترتينمنت لا تقوم تصرح زلا سينجل مامزر استا بحاو مبرهاتو جرماي تدريسات إلا بقول لي كونه بيت صحفتي كل جزء تكالي نسرحات سنتبب كفوتيو أنا خم قل له هنا ناتي تكال ترين أب انستيتيوت بزوح جزء سراح ممهرنا وقاريسنا زلنا أخيبا أقواريتنا أوفيسنا ممهار خلاصاتنا أقواريتنا بنز أين نسنت ببنيهات نحنا بوتان هب مالت كسر حلو نزم فيديو هذين رايون أب ترين أب انستيتيوت ناتي تكال أو دسرح موفيو حجي دسرح زلو موفيو نشدش عمد كان ناتي معزخا كفتيو بزي زخوني خون كفليت مالتي الزغربة زلو أبنتات عبي بركو تخويني كونن مجمرة نسنت بباوان كاب مسرحي بوتا حليفهم كلا عبيتي دقف زقبر إرتاوين يلونونا يكون كنزل زلخو لعلي عبركو تزقبرو بنصاب زو حسابات اللو زخفلو سوات كالو جن حاسوت انت تدقاقما حقي مسلمو كاب كلهم تخاتتلتي حادون انتو خنا خدينا قرب مبالي بعقمي أبسنت ببني حقرنا زقبرو عبركو زلن الرعيان كاب تبزح وحد ستاك زلخو قدم خمزة عين التغنى ممسو مسحابتنا ايدن قبر سلاسة بزقبركو نزل استزيز ملكت قلم اللس كم زول مسون هي بنيره زم نحج سفري زلو فيلم تاع انت لا رينا يوم كينا دي وددر دي كردا اكاي قال اتي تعاونتاوي تعالتاوي صلواتاتوس بحفشه بجمجام مالتي كم يسخات جمجمات خال مالت موفيس سرح سنه طبب نديو حجي سرح سنه طبب ناي تغرينيا عدلينيا توانقانا عدلينيا مخناتو مبزحتهم طقم زي بلا يمسار ناي بحق الرياليتي بهيوت المصنع نزارب كنا مبزحتو ابي اتاز درس مصحفتي ابي اترا درس فيلم تاع بلي خالد ناي سنه بصراحه بكيروزيتي ويكا بعبو النيم صرحو تم تواساتي بعبو النيم صرحو تم درستي تم دايركتورات بعبو النيم صرحو جن نحداري خيو نابرو من نحداري خيو نحداريهم كانت تستحق خفان حبات سبي ناي سنه بصراحه عالم ملو بشم كبري بنابرخا كبري ابانا جن مستزلو ناي حزب وحدي
وتزارب سلزلو ቋንቋና ምስቲ ዘሎ ኩነታት ናይ ዓድናን ኣብ ነዊሕ ግዜ ኣብ ኩናት ናብ ስደት ምጽናሕን ነቲ ስድብና ሃገርና ባዕሉ ተኸጽሎ ከም ዝኽእል ክንፈጥር ከላለና ኩሉ ስራሕትና ንዓና ናብራና ኢኮኖሚና ይዝመስል ያ ኢን ፋክት ኣነ ካብቲ ስነ ጥበብና ሃገርና ጎዲሉ ገሊኡ ምድጋም ኮይኑ ዝበሃል ምስርሖም ይዝገርመን ኣዚዝ ብጣዕሚ ዝገርመን ክስርሑ ኢሎም ምብጋሶምን ሰሪሖም ካብ ፍረ ምርኣዮም ምስናይ ጌጋታቱን ድኽመታቱን ማለት ፍረ ምርኣዮም ናይ ብሓቂ ዝገርም ነገር ካብ ኤርትራ ወፅኦም ስነ ጥበበኛታት ናህና ኸዓ ኣብ ዩጋንዳ እናተቐመጡ ከምዛ ዓይነት ስራሕ ክሰርሑ ምኽኣሎም መጀመርያ 99% ክነብዝቖምና ዘለና 99% የዝብለካ መጀመርያ እስኪ ነታ ሽዑ ኣነ ዝበልኳ ደጊምና ንስማዕ እያ እቲ ዘገርም ነገር እዛ ቪድዮ ጽልዋ ናይ ኤኣይ ዘለዋ ስራሕ ናይ ኣርቲፊሻል ኢንቴሊጀንስ ብዝኾነ ኣነ ኩልኹም ኤርትራውያን ኣብ ኩሉ ዓለም ዘለኹም ኩነታት ኢንተርኔት ናይ ሃገርና ንፈልጥ ኢና በቲ ዘሎ ኩነታት ኮኔክሽን ይትረፍ ዶ ፊልም ዝኣክል ብኤኣይ ክትሰርሕ ተራ ናይ ዋትስኣፕ ዕላል ወይ ከዓ ቻት ክትገብር ከማን ከቢድ እዩ ኣነን መሳርሕተይ እውን እንተኾነ እታ ፊልም ምስ ረኣናያ እታ ጉስያ ትብል ፊልም ማለት እየ እዛ ፊልም ምስ ተሰርሐት ገለ ሰባት ነቲ ምቡቅላዊ ስራሕ ብኤኣይ ሰሪሖም ጠምዚዞሞ ኣለዉ ዝብል መደምደምታ ኢና በፂሕና ብርግዝ ድሓር ኣለይትን ተዋሳእትን ነታ ስራሕ ብኸመይ ብፍልይ ዝበለ መንገዲ ብጥበብ ዘለዎ መንገዲ ከም ዝሰርሖ ምስ ፈለጥና እቲ ናትና መደምደምታ ጌጋ ከም ዝነበረ ተረዲእና እዩ ኣነ ብወገነይ ካብ 2004 ጀሚረ ንኣስታት 21 ዓመታት ኣብ ዝተፈላለዩ ሃገራት ብዝተፈላለዩ ፀብሕታት ሰሪሐ ኣለኹ ምስራሕ ፈልጥ እየ ምግጋይ እውን ፈልጥ እየ ነቲ ዝተጋገኽዎ ነገር ኣሚነ ምዕራይ ከዓ ዕጥጥ ዝብለኒ ሰብ ኣይኮንኩም ኣብዛ ስራሕ እውን እንተኾነ ብግቡእ ምስ ኣላይ ናይታ ስራሕ ሓውሴም ተደዋዊለ ንዕኡን ንኩሎም ናብታ ፊልም ናብታ ሙቪ ዝተሳተፉ ሰባት ተዋሳእቲ ጀሚርካ ማለት እዩ ይቕረይታይ ከብፅሓለይ ተረዳዲእና እቲ ጉዳይ ዓፂና ኢና ብርግፅ እቲ ዝጠቐስናዮ ኣብነት ጌጋይ እምበር ነስተውዕል ሕጂ ብርግፅ እቲ ዝጠቐስናዮ ኣብነት ጌጋይ እምበር ኤርትራውያን ኣሕዋትና ብኤኣይ ምስቲ ኣዝዩ ሓቀኛ ዝመሳሰል እሞ ሰብ ዘጋገ ስራሕ ሰሪሖም ኢልካ ወላ ምዝራብ ዓሚቕ ክእለትን ዓቕምን ዘርኢ ኣድናቆት እምበር ንስራሕ ስነ ጥበብ ዘዋርድ ብፍጹም ኣይኮነን እንድሕዳ ናይ ብሓቂ ዲፕሊ ክንሓስብ ክኢልና ማለት እዩ ኣነ ብወገነይ ኣብዚ 2 ዓመት ካብ ዝስራሕክዎም ዓቕምን መሃዝነትን ኤርትራውያን ኣብ ዝተፈላለዩ ዓውታት ዘርኢ ብፍላይ ኣብ ዩጋንዳ ምስሊ ኤርትራውያን ብኣወንታ ዘጉልሕ ቪድዮታት ምስርሐ ኣነ ብወገነይ ኣዝዩ ሕቡን እየ ክትፈልጥ ዘለኩም ሕጉስ እየ ክቕፅለሉ ድማ እየ ኣብ መንጎ እዚ ብዙሕ ስራሕ ሰብ ምዃን ከይተርፍ ሕልፍ ኢሉ ንዝርአ ጌጋታት ብቑኑዕ መንፈስ ንውሃብ ርእቶ በረይ ኩሉ ግዜ ክፉት እዩ ዓበይቲ ወፍሪ ናይ ኤርትራውያን ኣብ ናተይ ቻነል ይኹን ኣብ ካልእ ክትርእዩ ከለኹም ዝተሰርቀ ገንዘብ እዩ ንእትብሉ ኤርትራውያን ክንሶም ንኻልኦት ኤርትራውያን ንዝሰርቁ ንዝምዝምዙ ንዘታልሉ ደላሎ ይኹን ካልኦት ሰባት ዓገብ ክንብልን ከነቃልዕን ከለና ኣብ ቻነል እዚ ቆፎኹም ስለ ዝትንከፍ ስም ኤርትራውያን ትኽፋእ ኣለኻ ትብሉ ግን እቲ ንገብሮ ኣጠናኺርና ከም ንቕፅሎ ሕጁን ክነግረኩም ይደሊ ንኹልኹም ተኸታተልተይ በዛ ኣጋጣሚ ኣብዚ ሕብረተሰብና ንዘዝዓንበበ ስነ ጥበበኛ ይኹን ጸላዊ ሰብ ምሁር ይኹን በዓል ሃብቲ ወይ ስፖርተኛ ናብ ፍረመታን ከይበፅሕ ንምቕንጣስ ዝተዋፈሩ ውሑዳት ጓሓላሉ ብኣግኡን ትሕዳ ዘይቆፂናዮም መጻኢናን መጻኢ ደቅናን ብኦም ከም ዝምራሕ ክንፈልጥ ንክእል ኣለና ከምቲ ዓለምሲ ብስቕታ ለባማትን ዓውታ ዓየሽን ያጠፍ ዝተባሃለ እቲ ዝዓበየ ከምዚኦም ዓይነት ዝኣመሰሉ ሰባት ዝዕንብብሉ ግራት ስቕታ ናይቶም ብዙሓት ለባማት እሞ ኣብ ዘዝቕልቀሉ ግዜ ብዝተኻለ መጠን ክንምሕዎም ንድሕነትና ወሳኒ እዩ ወዳሕኩም